هاد الاتجاه هذا تبارك الله، هاد الاتجاه هذا. شوف شوف شوف، تبارك الله، شوف. اه والله العظيم. هذا ديال النعاس وراه كيقلبك. يا بصراحة الله، الناس اللي عايشة في البادية واحد حلاوة، سبحان الله العالي، حلاوة المدينة، حلاوة البادية. والله كان عندك شي كوري بحال هيدا. اسي اسي، وراه خصو معانا، تعاملوا مع الدراري، واش راه الناس مساكن كيتشكاو هاك. هادو السردين هادو. شوف شوف اخرين شعلانو، شوف. سبحان الله العظيم، حيوان بعض المرات صاحبي كتحس بها بحال اللي كيهضر، كيقولوا لي جيب جيب. السلام عليكم اخوان ديالنا، تبارك الله عليكم. تبارك الله على هاد إبراهيم. السيد هذا من اطيب لاباس خلق الله. إبراهيم، بخير. كيعجبني نجي عند الاخ ديالنا عبد السلام ونجبرو هنايا. مصطفى الهوتي. اجي اخي مصطفى. وتبارك الله الناس كيقولوا الغلا هذا العام هذا، تبارك الله. لا والو، السوق معاود شوية ماشي. وشوف دابا حنا الدراويش ديالنا مساكن ما عيدوش العام اللي فات. والعام هذا خايب. قالوا هذا العام هذا ان شاء الله يا ربي غيكون الرخاء. وتا العام راه غادي العام مزيان. والعام شحت شوية الدراويش لا شوية مساكن. وكا شوية وكان دابا شوف قديحة. دابا نسينا تبارك الله دايما هنايا الله وخلقتي ياك. معاك سيبه وتبارك الله والانسان. وملي خلقت وانا ما دابا شوف غنقول لك حاجة وحده. دابا تبارك الله، دابا شوف فيها ثمره ديالها الله يا وفيها العذاب ديالها. ولكن قول عصبي يدور معنا. نقولها له. ابراهيم. انا نقولها له. قول عرفت؟ عصبي يقول قضية راه دار راسك. اجي نقول لك. دابا تبارك الله هذا العام هذا كاين الخير. الحمد لله كاين. وكاين الجو. وكاين كل شيء تبارك الله، كل شيء زين. وتبارك الله يكون شي رخاء هذا العام هذا. يكون رخا، لكن مطيشه مغلين هذا الثمن بحال المازوط اصاحبي. والله الا بحال المازوط. دابا الحولي تبارك الله بحال مازوط الحولي دابا كلشي. دابا الحولي تربى هنايا وعاش معنا هنايا وكياكل الربيع ديالنا وغالي تبارك الله. ولكن عاوتاني الضريبة هاد العام ما نساوهاش يا عم، وحنا خسرنا عاوتاني. يا. خصنا العام عاوتاني هذا راه شوية بنادم لا درنا. دابا شني دابا هذا العام اللي فات كتجي. الله يخلي الصحة. هاد السي مصطفى مسكين من اطيب خلق الله. انا باش كيعجبني دابا نجي نكوري هنايا، باش كيعجبني نجي نكوري هي تبارك الله واحد الجو كيكون مزيون، ديك الريحة ديال الغلام. الانسان اللي مرض بالحساسيه. والله ياك السي مصطفى؟ اخ. فيه الحساسية والله لا بقات فيه. لا لا سبحان الله لا العظيم. العسنة والله ما بقى فيه شي حاجة. هادو يبقاو كلهم. هادو كيتشارجوا. تبارك الله الخير عنده هنايا تبارك الله. تبارك الله. تبارك الله عنده. بصراحة الله الناس اللي عايشة في البادية واحد حلاوة، سبحان الله العالي، حلاوة المدينة، حلاوة البادية. والله كان عندك شي كوري بحال هيدا. اسي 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 اسي، شو هذاك راه مزيان وستيتو، شو تبارك الله. شو شو هذا تجي عنده باللي والله ما يعقل عليه كاع. صح. اسي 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 اسي. شوف، شوف. سبحان الله العظيم. هذوك يقولوا لي شو، يقول لي جيبنا جيبنا جيبنا، عجبوهم الحال. خاو ديالي تبارك الله عليك، الله يحفظك، الله يرحم والديك. افاينا منظره واه هي دابا شاعله دا. اجي اجي تشوف على بقيرات هنايا. شوف. هذا باغي الله يرزق شي كوري بحال هيدا، يكون عندك بقر والحليب بلدي. بالنسبة تبارك الله حتى الناس اللي كتساقسي على البقار، تبارك الله عنده شي بقيرات هنايا، الخير موجود، ولكن الصراحة الله يكون في العون. الواحد الخير هو موجود، ولكن انسان كتجبر ياخر بوبراني وهو موش علانهم في الحياة. دابا نتوما الحمد لله مع واكلين مع عبد السلام هنايا شربانين، وعلاش كدابسوا؟ ها بقيرات تبارك الله، تخافش تخافش، غندورو ليه نشوفو هاد البقيرات كيما خصكم الاخوان ديالنا. دابا تبارك الله الناس ما عيدتش العام اللي فات، الله يكون في العون. الدراوج ديالنا بوبرانيين، يعني كيقول لك اخاي حنايا مثلا ما عيدناش، وهذا العام هذا كنا كنتسناو مهما الصبر نفرحوا وليداتنا ونجبروا شي ثمن مزيان. دابا كتهضر مع الناس اللي عندهم كوريس والناس اللي كتبيع وتشري، كيقول لك شوف دابا الدراري كيقول لي لا تمشي معانا موطع فين حنايا كنمشيو مع الفلاحة اللي كنتعاملوا معاهم وتشوف الثمن، غير ما تعصبش، كون هاني ان شاء الله يا ربي. هذا شي تحية يا سلام، شو تبارك الله خيرات مزيانين تبارك الله اخي، الله الا تبارك الله الخير الخير. تبارك الله هنايا عنده ديك الصغاري، وعنده هنايا كوري كبير. هذا كيجيب لهم الربع. نجيبكم تاكلوا بلاتي. الله الا كيعيطوني. سبحان الله العظيم، حيوان بعض المرات صاحبي كتحس بها بحال اللي كيهضر، كيقولوا لي جيب جيب. هما سبحان الله العظيم حق داك الشيء الطبيعي يا اخي، اللهم بارك. كداب زوا بلاتي انا نجيب لك ديال دابا هادو كيكون فيهم ديك الشوك وقيله العشلوش يا اخي، والله الا العشلوش. بلاتي ما قلناش الا الصديق ديالنا. انا غنجيب لك، انا غنجيب لك. كاميرا وباغي ياكلها يا اخي. دابا بهاد التراكتور هذا بهاد التراكتور خصنا نعملو معاهم شي جولة الصراحة. شي قابطة تهز معاهم. بلاتي شو هاك شوي هاك شوي، ها فرارات. هاد الاتجاه هذا تبارك الله، هاد الاتجاه هذا شوف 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 تبارك الله، شوف والله العظيم. هذا ديال النعاس وراه كيقلبوا يا هادو تبارك الله، هادو الحواله، هادو اللي هنايا، هادو تبارك الله كاملين بلديين، كاياكلوا هذا الدري وجد الله. وراه خصو معانا، تعاملوا مع الدراري، واش راه الناس مساكن كيتشكاو. هاك هادو السردين، هادو شي اخرين شعلالو، شوف والله الا كيداونوا يا اخي، سبحان الله العظيم. شو هاد الجدي هذا؟ اسي جديوي، جديويات حبلى واقفين. اش كيعرفوني يا.